صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. السلام عليكم الحباب، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بالصحة والعافية، كبيركم وصغيركم. نديكم جولة الى تلمسان، هذا هو الجزء الاول. ان شاء الله يعجبكم الفيديو، ما تنسوش اللايك والتعليق بزاف شباب. قبل ما نبداو الفيديو نترحموا على شهداء فلسطين وكل المسلمين رحمهم الله، مثواهم الفردوس الاعلى في الجنة يا رب. قبل ما نبدا الجولة تاعنا نبداو بالقهوة قبل، واكيد المائدة تاع القهوة لازم يكون فيها الكعك التلمساني بزاف لذيذ، وان شاء الله كي تزوروا تلمسان ما تنساوش تدو معاكم الكعك. لنا قهوتنا، لبسنا حوايجنا وخرجنا، رحنا الى اعالي تلمسان، وين رحنا الى الكهوف. ديكم اول جولة في تلمسان الى الكهوف، وكاين اجزاء واحدة اخرى نشوفوا وين رحنا. الجولات بزاف شابين، وتلمسان اكيد رائعة بالطبيعة تاعها وكل ما فيها، حتى الاشخاص فيها بزاف طيبين، يعطيهم الصحة بارك الله فيهم على الترحاب الطيب. خلصوا التذاكر وندخلوا الى كهوف. نخليكم مع الجولة وما نعاودوا نرجعوا معاكم في الاخير ان شاء الله. تلمسان لها حضارة عريقة من عهد الرومان إلى الزيانيين، وهي لؤلؤة غرب الجزائر. أكيد لها سياحة ما شاء الله جميلة جدا جدا. ننصحكم باش تروحوا تزوروها وتتمتعوا بكل شبر في تلمسان، ونشجع السياحة في الجزائر لأن الجزائر لها أماكن وولايات غنية، غنية بالطبيعة وغنية بكل المأكولات تاعها والتقاليد تاعها. واحد أحسن يزور قبل بلاده قبل ما يروح يزور بلاد الغير. في ختام الفيديو نقول لكم كنتم مع قاموس الأبيض، فيديو كان على تلمسان. انتظروني في الجزء الثاني إن شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم. مع أطيب الكلام، سلام.